السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. غادي نشوفوا لا سويت ديال الموديل ديال الشيمي جينيرال اس 1. في لي فيديو اللي فاتوا كنا شفنا 4 ديال لي موديل. شفنا الموديل ديال اول موديل شفناه ديال دالتون، ثاني موديل كنا شفناه ديال تومسون. شفنا النظريات ديالهم او التصور ديالهم حول الذره. من بعد زدنا الموديل ديال راترفورد اللي كنا شفنا التصور ديالو حول الذره، واللي كان عطانا دي غولاسيون باش نحسبوا الانرجي في واحد النيفو اولا في واحد لاكوش بالنسبه لي زيليكترون. اهم الحوايج اللي شفناهم درت لهم لي ريزومي بالنسبه للموديل ديال راترفورد وديال بور. اهم علاقات اللي خصنا نعقلوا عليهم هما هادو. في الموديل ديال راترفورد كنا شفنا لا فورس داتراكسيون اللي كنا سميناها F1، اللي كانت لقينا اللي قلنا كتساوي لي ناقص او اس جوج على 4 بي ابسيلون 0 فوا 1 على ار اللي هو لو غايون اس جوج. وعندنا لا فورس الثانيه اللي هي الفورس دو سنتريفوج اللي كنا سميناها F2 اللي كتساوي لنا ام فوا لا فيتيس اس جوج على لو غايون. كنا قلنا بلي هاد لي دو فورس كيتساواو، يعني المجموع ديالهم كيتساوا، يعني ومنهم كنا توصلنا بلي ان الانرجي توتال كيساوي لينا موان او على 8 بي ابسيلون 0 فوا 1 على ار. بغينا نحسبوا الفارياسيون دينيرجي قلنا كتساوي اش اللي هي لا كونستانت بلانك فوا سي اللي هي لا فيتيس ديال لا لوميير في الفراغ فوا ار اش هذه لا كونستانت دو بيت بريدج فوا 1 على ان فينال كاري موان 1 على ان انيسيال كاري. لي ديتاي كاينين في لي فيديو اللي فاتوا كيفاش وصلنا لهاد لي غولاسيون. هادشي كامل مشروح في لي فيديو اللي فاتوا. المهم هادو اهم لي غولاسيون اللي خصنا نعقلوا عليهم. اخر موديل شفناه هو الموديل ديال بور اللي كنا شفنا فيه هاد الغولاسيون ديال لا كونتيتي دو موفمون ديال الالكترون اللي فيها ام فوا في فوا ار كتساوي لنا ان فوا اش على 2 بي، بحيث ان عدد صحيح طبيعي كيخالف الصفر. وكنا شفنا اهم لي غولاسيون اللي شفنا في هاد الموديل هذا هو لو غايون في واحد لاكوش ان اللي كيساوي لنا اش اس جوج فوا ابسيلون 0 على بي فوا ام فوا او على بويسونس 2 نضرب كلشي في ان كاري. ثاني حاجه شفناها هي الانرجي في هذيك لاكوش ان كتساوي لنا موان ام فوا او اس 4 على 8 ابسيلون 0 كاري فوا اش كاري فوا 1 على ان كاري، اللي كتساوي لنا هذه كومان كونستانت، هذه كامله واحد لا كونستانت اللي كنعوضوها ب او في لاكوش ان كتساوي 1 على ان اس جوج اللي كتساوي لنا هاد او واحد كتساوي لنا ناقص 13.6 على ان اس جوج. الوحده ديالتها هي الكترو فولت. فارياسيون دينيرجي كتساوي لنا او ان انيسيال موان او ان فينال اللي كتساوي لنا ناقص 13.6 عامل 1 على ان فينال اس جوج ناقص 1 على ان انيسيال اس جوج اللي كتساوي لنا اش فوا نو فوا اللي كتساوي لنا اش فوا سي على لامدا. هاد الانرجي مازال غنرجعوا ليها باش نشوف واحد البوان ما شفناهاش في الفيديو اللي فات. اخر حاجه هادشي كامل شفناه بالنسبه للهيدروجين. دابا بالنسبه لي زوت اتوم اولا لي زاتوم هيدروجينويد عندنا ار ان كتساوي ا0 فوا ان كاري على زد.
حيت تزيد في الهيدروجين عندنا كتساوي واحد، يعني هنا ما غادي تبدل حتى شي حاجه ضربنا ولا قسمنا على واحد. يعني هذه هي الغولاسيون عامه باش كنخدمو، بحيث ان A0 كتساوي لينا 0.529 وهادي كندير لوغيون كنديرو الوحده ديالو هو المتر اولا لونسترونغ اللي كتساوي لينا 10 أس ناقص 10 متر. كيفاش وصلنا لهاد الغولاسيون هادي؟ ديجا هادشي تشرح في لي فيديو اللي قبل اللي مازال ما شافهمش يقدر يرجع ليهم. عندنا لينيرجي في لاكوش ان كتساوي لينا E1 فوا زد كاري على ان كاري، بحيث ان E1 كتساوي ناقص 13.6 الكتروفولت. بالنسبه للفيتيس ان كتساوي لنا الفيتيس 0 فوا زد على ان، بحيث ان في ان في 0 كتساوي 2.19 في 10 أس 6 متر بار سكوند. بالنسبه للانرجي هضرنا عليها قبيله. بالنسبه للفارياسيون ديال الانرجي، بالنسبه لسميتو الفارياسيون دينيرجي كتمكننا من نعرفو واش وقعت ابسوربسيون ولا ايميسيون بالنسبه لي نيفو دينيرجي. فمثلا هنايا عندنا مثلا هو النوايو ديال لاطوم وهادو لي كوش اللي هما لي نيفو دينيرجي. فمثلا هنايا في لاكوش 1 كاين نيفو دينيرجي واحد، وهنا كاين زوج، وهنا كاين 3. فمثلا مشى الكترون من هنا من لاكوش 1 لاكوش 3، هنا كتوقع ابسوربسيون دينيرجي، يعني غاني دينيرجي، يعني كياخذ الانرجي. اما اذا جا من نيفو 3 لواحد كتكون هنا ايميسيون ديال واحد الفوطون، يعني واحد انبعاث ديال واحد الفوطون اللي كتكون معاه بحال واحد فقدان ديال واحد الطاقه. فمثلا هنايا هنا غادي نعتبروا هادو هما لي نيفو ولا لاكوش. هنايا ان كتساوي واحد، هنا زوج، هنا 3، وهنا بلوس لانفيني. فمثلا في لاكوش 1 في ان كتساوي واحد عندنا E1 كتساوي ناقص 13.6 الكتروفولت. دابا كنهضروا بالنسبه للالكترون واحد في ان كتساوي زوج كتولي عندنا كتساوي ناقص 3.40 الكتروفولت. في نيفو 3 كتولي عندنا ناقص 1.51 الكتروفولت. في بلوس لانفيني كتوصل لزيرو. فاش كنقولوا بلوس لانفيني يعني غادي كتكبر كتولي عندنا صفر. مثلا في ان واحد، فمثلا هنايا مشينا من واحد لزوج، غادي ندير طا او غادي تكون عندنا كتساوي الانرجي في نيفو زوج موان الانرجي في واحد، يعني تكون عندنا ناقص 3.40 ناقص 13.6، يعني غادي تكون واحد لابسوربسيون ديال 10.2 الكتروفولت ديال الانرجي. يعني هنايا الالكترون ولا الاتوم كتحصل على الطاقه. العكس الا مشات من واحد لزوج غادي يكون هنا ايميسيون ديال واحد الفوتون.